ريم شكري. اهلا وسهلا. فكرة حالي شاطرة، كل ما انشر غسيلي بينشروني الجيران. ليك غسيل نجلة شو نظيف. بتستعمل هيدا المسحوق انفريال، ريحة غسيلة روعة. بتستعمل هيدا، ليش ما بتوفري لك شي نتفة وبتستعمل هيدا المسحوق؟ حمل لي هون 3 طن. يا عيني على شطارتك يا سوسو. سوسو شطارة ببونكس 3 ب1 الجديد، بيعطيكي نظافة وريحة حلوة بسعر ولا أوفر. كان لازم من الأول تسأليني عن غسيلة. غسيلة. بونكس نظافة ريحة توفير.